بدو طريق يا حريم. شرف ابو العز شرف. والله ما كان في داعي. قلت لك بدك تعشى عند الليله. شرف. اخ يا زهرة، يبعث له الهنا هالمعتز، لك يقبر عظامي ان شاء الله على هالشبوبيه وعلى هالطمه. شو هاد والله انا قبلانه موتها ويدعس على قبر يدعس. ها معتز، ها لك معتز رفيقه لاخوكي، اخوه لدلال وجميله ولاد سعاد خانو. هريه نعم اخي، شو بدك؟ حطي لي عشاء ينبر فيه. إيه مو على راسي، هلا تكه والعشاء بيكون جاهز. ايه الله يرضى عليكي. بدي طعمي من ايدي هدول، بدك يسلم لي هالوش ان شاء الله. يا ابو العز ما قلت لي شو كان ابي بده منك اليوم؟ لا ما كان بده شيء، كان عم يسألني هيك عن الشغل يعني. بشرفك كان عم يسألك عن الشغل؟ ايه اطلع من هالباب اطلع. يا أخي ما كان عم يسألني عن الشغل، كان عم يسألني على موضوع، وهالموضوع ما بقدر أقول لك عنه شيء، يعني أمني أمانة، بترضاها أنت أن أكون الأمانة لك خاطر؟ بترضاها؟ لا والله ما برضاها. بس ليش ما قال لي شو انا ولد صغير وما بتأمن على سر؟ وبركة دام بده إياك تتورط لك شي ورطة هيك ولا هيك. افلك معتز والله خوفتني، ورطة وموضوعه سر. لك ابو العز مشان الله ريحني واحكي لي، وصدقني كل شيء رح تقول لي اياه رح يبقى سر بيناتنا. لك ليش نحن اصحاب؟ خاطر ايش كان بدك يانا نبقى اصحاب؟ لا بقى تسألني على الموضوع اللي كلفني فيه معلمي ابو خاطر. ليش عزبت الجماعة لك خاطر؟ ما كان في داعي. ما في شيء من واجبك ابو العز. بتعرف ابو العز ماني زعلان منك، بالعكس انا مبسوط منك كثير، لانك صاحب امانه، واللي ما بيخون الامانه ما بيخون الخبز والملح. بدك يسلم لي اللي خلقك. خيريه تفضل ابو العز مد ايدك. ولي على قامتك ان شاء الله. لك حدا بيتصل على الباب هيك مو عيب عليكي؟ اذا شافك ابوكي ولا اخوكي شو بدهم يعملوا فيكي؟ خلص يا مو، خلص ما بقى عيدها. ما بقى عيدا بوش الطبله شوفوا ليه. انقبري نامي يلا. يا مو بس بدي لم السفرة. اختك زهره بتلمها. انقبري نامي. مو حرام عليك؟ لك نامي يا مو زهره، تقبريني بس يروح ضيف اخوكي، لمي السفره وغسلي الصحون. ايه والله بتقبري عظامي الهي، الله يرضى عليك يا رب.